الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فجور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شيئا وهي كفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج صارت خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما أنزل الله من شيء إن نحن إلا في ضلال كبير وقالوا لا تنصفوا نأكل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوف لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأحسنوا قولكم واجعلوا بينهم بذات الصدور الله يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير وهو الذي جعل لكم الأرض فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه إليه النشور أأمنتم من في السماء أن يسبحكم فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يصليكم كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان النذير أولم يروا الذين فوقهم صافات ينبذ ما يمسكون الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لك من سلك من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي جاءكم من أمسك استقبل الجد والدين والنفوذ أفمن يمشي في من لا باقي عنا من تسبيح على صراط مستقيم كل من يمشك من المسلم ونسعى بفلك ما تشكرون كل من ذلك في ذلك تنشرون ويقولون متى هذا إن كنتم صادقين قل لمن من الله إنما نذير مبين فلما رأوا بالنفسية وجود الكفر وبها الذي كنتم تدعون قل لكن إله ما يرى ما يجير الكفر من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به ولا يتوكلنا فسبحانه ما نفعل العالمين قل لكن أسمع ما قوة من يأتيكم ما يمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الله متأهلين من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد نبأ من رجالكم لا رسول خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.